ماروك أخبار يومية. السلام عليكم ورحمة الله. حضر النجم العالمي ويل سميث أمس الجمعة حفل زفاف صديقه المخرج المغربي المقيم في بلجيكا عادل العربي بمدينة طنجة. وقد نشر عادل العربي صورا من حفل الزفاف عبر حسابه الرسمي بالإنستغرام، حيث شكر صديقه النجم العالمي على الحضور وتقاسم الفرحة. ويشار إلى أن ويل سميث تربطه علاقته صداقة قوية مع المخرج المغربي عادل العربي كما سبق لهما، وأن اجتمعا في فيلم Bad Boys for Life والذي أشرف عادل على إخراجه إلى جانب بلال فلاح. الله يعطيها الصحة على الصحة، الله يعطيها الصحة على الصحة.